اللهم بارك عليه. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل على محمد النبي الرحمة ونبي رحمتك ونبي رحمتك وكاشف الأمة وكاشف العامة ومولى النعمة ونزل على المستغفر والإسلام. ربنا هب لنا فضلا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار بحرمة سيدنا الأبرار يا رب العالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى سيدنا مولانا محمد ورسوله. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار بحرمة سيد الأبرار يا رب العالمين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله الله أكبر لا إله إلا الله ولله الحمد. والصلاة والسلام عليك يا رسول الله. والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. والصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. اللهم صل على محمد النبي الرحمة النبي الرحمة.